عليكم. دونك اليوم غادي نهضروا على لي سيكاتريس داكني، يعني مشكل اللي يعاني منه بزاف ديال الشباب. دونك هاد لي سيكاتريس داكني تيخلي واحد الحفاري في الوجه، وباش تنبغيو نحيدوهم كاين العدد ديال الطرق. الطريقه الانجع واللي فريمون هي اللي كتعطي النتائج مزيانه هو اللازير سي او 2. دونك اليوم غادي نشوفوا واحد لو كا اون ديريكت ديال لازير سي او 2 بالنسبه لي سيكاتريس داكني. الوغ مع اللازير يمكننا نزيدوا بعض التقنيات بحال البي ار بي، لانجيكسيون ديال البلازما، حتى هي اللي تتعاون بالنسبه لا سيكاتريزاسيون ديال هاد لي سيكاتريس داكني. وتيمكننا نزيدوا لا لومينوثيرابي يعني لا ليد، حتى هي اللي تتعاون لا سيكاتريزاسيون. يعني دابا في هذا السيد دابا اللي غادي نصوبوا ان شاء الله اليوم درنا تنديروا داك ثلاثه التقنيات. دونك ديجا استعملنا واحد لانجيكسيون ديال بي ار بي، ودابا باش نديروا اللازير ومن بعد غنتبعوه بلا ليد. هادشي تيتصوب على حصات كيداروا كل شهر. الوغ اللازير اللي غادي نستعملو اليوم سي لازير سي او 2، وغادي نشوفوا بان هاد لازير سي او 2 تيمكن له يتريتي العديد ديال المسائل، بحال دابا داك لي غيدول يعني التجاعيد اللي تيكونوا دايرين بالعينين، بالنسبه للتشبيب ديال الجلده، بالنسبه لي بور ديلاتي داك الجلده اللي تتكون متقبه، بالنسبه للكوماج يعني بحال البيلينغ. كاين البيلينغ ليجي، كاين هاد السيكاتريس داكني هذا هو اللي غنستعملو اليوم ان شاء الله. هاد ليفي كاين بالنسبه للتجاعيد لي غيد، كاين ليفي طونسور يعني بالنسبه للتشبيب ديال الجلده، ولو ريسيرفاساج بالنسبه لي سيكاتريس. بسم الله غنبداو بالسيكاتريس داكني. دابا عند هاد السيد حنا تنشوفوا عندنا هنا لي سيكاتريس ديال لاكني اللي عندنا محفرين. دونك ديجا استعملنا واحد الحصه ديال بيربي اللي نقصات مع واحد الحصه ديال لازير. دابا حنا في الحصه الثانيه ديال لازير باش غنقصوا من هاد لي سيكاتريس. دابا حنا تنديروا الاشعه ديال لازير مع لي سيكاتريس. يمكننا نسولو في نفس الوقت السيد واش يحس بشي الم. لا ما كاينش الام كثير، سي سوتنابل. يعني ما تحسش بشي حريق ولا شي حاجه؟ لا با دي تو، سي سيبورتابل. سي سوبورتابل. ومن بعد داك الحصه اللي كنا درنا الاولى ديال لازير وديال البي ار بي، واش بان لك شي تحسن ولا لا؟ كاين تحسن. ولا لاحظتي مع الوقت دونك نقولها حتى للناس اللي تيشوفونا بان يعني التحسن تيكون واخا سالينا الحصص ديال لازير. يعني تقريبا تنديروا 3 حتى 4 الحصص ديال لازير، تتكون حصه كل شهر. وحتى ملي كنساليو يعني التحسن تيكون 3 شهور حتى 6 شهور من بعد ما سالينا الحصه ديال لازير، لان اللحم تيبقى مازال كيتجبر والتحسن تيبقى مازال كيستمر. سي فري افيك لو طون كيبدا يبان، تيبان لك داكشي مازال كيتجمع. Très bien. Voilà, donc on va quadriller toute la région et on va faire ça progressivement. Alors ملي كنساليو الحصه ديال لازير كنديرو لا لوميير دونك لا ليد اللي كيستيمول حتى هي لا سيكاتريزاسيون وتتنقص من الحموريه ومن لا روجور. الوغ جوستومون بالنسبه لي سويت ديال لو لازير، يعني ملي كنديرو اللازير تتكون واحد شويه ديال الحميره في الوجه اللي تيبقى واحد بضعه ايام. شحال تيبقى فيك هادشي ديال الحميره من بعد اللازير؟ 3 4 جور تقريبا. فوالا ما بين 3 ايام حتى 5 ايام. وهاد الحميره حتى ملي كنديرو داك لا ليد ولا لوميير، الوغ في نفس الوقت كتستيمولي حتى هي لا سيكاتريزاسيون، يعني كتعاون باش يتجمعوا هاد لي سيكاتريس داخلين، وفي نفس الوقت كتنقص لنا من الحميره وكتنقص لنا من هاد الايام ديال الحموريه. الوغ بالنسبه للناس بيان سور اللازير كنستعملوه دابا حنا في شهر جوج في 2018، يعني تنستعملوه في الوقت البارد من الاحسن، لان ما تيمكنناش نستعملوه في الصيف، لان كما فهمتوا هذاك الحموريه اللي كتكون بعض الايام واخا هي بعض الايام، ولكن كنحاولوا نتفاداو الصيف باش ما تيوقعش الكحوليه في الشتاء. ما دابا انت شتي واخا دار الحصه ما كاينش مشكل ديال الكحوليه. من بعد تنديروا واحد اون كريم هيدراتونط اللي تياخد السيد ولا السيده، وليكرون توتال باش تيدير الواقي من الاشعه ديال الشمس.
فوالا دونك تنتمنى بان هذا الموجز تعرفتيو على لازير سي او 2 بالنسبه للسيكاتريس داكني، لان وقعت الاجابه لبعض الاسئله التساؤلات ديالكم، وحنا بيان سور تحت الاشاره بالنسبه للتساؤلات ديالكم، يعني يا باتصال بالهاتف يا باتصال بالموقع الالكتروني www.drbrada-sunni يعني بالفرنسية دكتور برادة السني .com للإجابة على الأسئلة ديالكم، أو عبر الهاتف 0660 25 24 05. حنايا تحت الإشارة الأسئلة ديالكم. مرحبا. فوالا هذا هو لاسبي اللي تنشوفو يعني جوست ابخي لا فان ديال لا سيونس. دونك كاين واحد شويه ديال الاحمرار، هاد الاحمرار كيتحيد بعد 3 ايام حتى 5 ايام، تنعطيو بيان سور دي كريم، وهاد الاحمرار تيقدر يبقى هي تقريبا شي يومين ملي غادي نستعملو دابا ان شاء الله لا ليد، دونك لا لوميير اللي غادي نستعملوها لهاد السيد ان شاء الله. فوالا يعني من بعد الانتهاء من لازير حنا تنشوفو دابا اون في دو لا لوميير la luminothérapie, donc c'est de la lumière, c'est de la LED, donc qui va permettre اللي كتعاون بالنسبه لا سيكاتريزاسيون، يعني كتحسن النتيجه ديال تتشد هاد لي سيكاتريس ديال لاكني، وفي نفس الوقت كتنقص من الالتهاب من الحموره، يعني باش داك الحموريه كتبقى واحد يومين عوض 3 ايام ولا 5 ايام، و يمكن السيد يخدم عادي يعني بعد يومين ما كاين حتى شي مشكل. هو تيمكن يخدم حتى في النهار ديالو، تيكون واحد شويه د الاحمرار، هذاك الاحمرار تيمكننا نعطيوه ليه دي كريم اون بو ميتر دي فون دو تان pendant 2 jours. Voilà, j'espère que on a répondu à la majorité de vos questions et reste à votre disposition s'il y a كانوا بعض الأسئلة واحدة أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.